السلام عليكم. كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. تخيلوا معايا يكونوا اقرب الناس لقلبكم ولا الناس اللي هما قلبكم سبب في الدمار ديال حياتكم كامله. اليوم غادي نعاود لكم واحده من اصعب القصص اللي وقعات في وسط سكن وظيفي ديال العسكر، البلاصه اللي مفروض يكون فيها الشرف والامانه، شي حاجه مقدسه. غادي نبداو القصه ديالنا من عند رضا. رضا واحد الشاب عنده 35 عام، ظريف معقول وحدودي. رضا منين كان صغير وهو كيتمنى يخدم في العسكر. داكشي اللي كان فاش خدا الباك ديالو دفع العسكر، تقبل، وفاش كمل ستاج تعين في وحده من مدن ديال الشرق ديال المغرب. رضا شحال هو بوحدو قرر انه يتزوج. تعرف على واحد السيده سميتها نزهه. زها واحد شابة ظريفة زوينة، فيها قاع المواصفات اللي يتمنى أي راجل. تفاهموا تزوجوا. فاش تزوجوا مشات معاه المدينة فين كان خدام وسكنوا في سكن ديال العسكر. كانوا كيبغيو بعضياتهم بزاف. كانت بيناتهم سبحان الله واخا ما كانوش تعرفوا بزاف، كانت بيناتهم ديك المودة وديك الرحمة. كان هو كيمشي للخدمة ديالو، هي كتجلس في الدار كتوجد كتصبن كطيب. المهم كان مرتاح مع مراته بزاف. واحد النهار قرروا انهم يولدوا. ما جابش الله. داروا محاولات العام الاول، العام الثاني، العام الثالث، ما جابش الله. وهما يقرروا انهم ينساو الموضوع. نهار غادي يبغي ربي غادي يسترها. واحد النهار راح لوحدهم واحد الناس جداد، امين وسلوى. امين وسلوى بجوجهم كانوا خدامين في العسكر. نزهة بحكم الطيبوبة ديالها مشات عند سلوى، دقات عليها: السلام عليكم. عليكم السلام، انا نزهة جارتك. الا احتاجيتي شي حاجه ولا بغيتي اللي يعاونك في الرحيل، بحكم هي عارفه بداك التعب ديال الرحيل. قالت لها نعاونك. سلوى حتى هي رحبت بالفكره، قالت لها شكرا. زعما غادي تعاونيني بزاف الا درتي معايا هادشي، راكي عارفه مع الخدمه وهذا. قالت لها صافي داكشي اللي كان. فاش كانت كتجي سلوى من الخدمه تتعاون هي ونزهه، كل مره كيقادوا حاجه حتى كملوا هذاك الرحيل كامل. هنا فين غادي تبدا الصداقه ديال نزهه وسلوى. كانوا صراحه كيديروا كلشي بزوج. كانت نزهه مولفه لسلوى واحد الحاجه: فاش كتجي سلوى من الخدمه كتلقى نزهه موجده ديك العشويه، اتاي دوز اتاي، وكيجلسوا كيهضروا شنو وقع في النهار، شنو المشاكل اللي كاينين. مهم كيعاودوا الاسرار لبعضياتهم، ولاو كيتيقوا في بعضياتهم بزاف. لدرجه ان سلوى فاش كتكون خارجه كونجي، ولا بلا كونجي، كتخلي لها السرود ديال الدار، ربما تبغي شي نهار شي حاجه ولا. والعكس، سلوى كانت مخليه السوارد ديال دارها للنزهه، ونزهه حتى هي. كانوا كيديروا واحد القضيه: فاش كان مثلا سلوى ولا نزهه وحده فيهم مشات خرجت كونجي، صاحبتها قبل ما كتجي السيده من الكونجي تجمع ليها الدار، وكتجي كتلقى الدار مجموعه. بكثرة ما كانوا العيالات صحابات، حتى الرجال غادي يوليو صحاب، بحكم واخا زعما كاينين في بلاصه وحده. كل واحد والتخصص ديالو، كل واحد وفين خدام، زعما كانت بيناتهم غير ديك السلام ديال الجوره. صافي هنا ولاو حتى هما كيتجمعوا كاملين، كانت شي مناسبه كيكونوا كاملين اعياد. الا ما كان حتى شي واحد فيهم خارج كونجي، مثلا في العيد الكبير ولا في العيد الصغير، ولا كيتجمعوا. كان عيد ميلاد ديال شي واحد فيهم كيتجمعوا كيحتفلوا. مهم كانت بيناتهم واحد، كيخرجوا مجموعين. مهم كانت بيناتهم واحد، ولات بيناتهم واحد الصداقه زوينه، اخوه، كيتيقوا في بعضياتهم. رضا الا كانت عنده شي خدمه بعيده ما كيفكرش راه مرتو مخليها في الامان. امين حتى هو هكاك. هنا غادي توقع واحد الحاجه خايبه: امين ولا كيشوف نزهه شوفات ماشي هما هادوك. نزهه تفاداتو شحال من مره، ولكني ما طاحت في الشباك ديال امين. بدات الهضره غير ميساجات، من ميساجات ولاو مكالمات، ومن مكالمات ولات حاجة خطيرة جدا.
هي رضا الا ما كانش في الدار، امين كيمشي عند نزهه للدار، وإلا ما كانش سلوى في الدار، نزهه كتمشي عند امين لدارو. اييه، تخيلوا معايا، تخيلوا معايا الوقاحه، تخيلوا معايا الدرجه ديال ما انا في هادشي ما تتقولوا لي نتوما الراي ديالكم في هاد القضيه. باش انك تخون واحد الميثاق غليظ ديال سيدي ربي، وتخون واحد الشخص امنك على حياته، صعيبه. غادي تسولوني، غادي تقولوا لي واش حتى واحد في لا سلوى لا رضا واش ما حسوش؟ لا، حتى واحد فيهم ما حس، حيت هاد الشيء دام سنين وحتى واحد فيهم ما حس. باش تعرفوا الدرجه ديال الخبث اللي كيوصل ليها بنادم، والدرجه ديال التمثيل اللي كيوصل ليها بنادم. ما علينا. نزهه واحد النهار غتلقى راسها حامله، رضا طار بالفرحه، اخيرا غادي يولي عنده وليدات. فرح بداك الوليد ما خلى ما دار عليه. ممكن فرحان به بحكم رضا كان مسكين يتيم. كان باغي يعوض دوك، يشوف شي حاجه في دوك الوليدات. صافي داز عامين، عاوتاني ولدات ولاده واحده اخرى. وفي المقابل حتى سلوى في نفس الوقيته ولدات ولادتها الاولى، حيت سلوى كان عندها وليد واحد. عاوتاني رضا فرح بولدو، امين حتى هو فرح بولدو. صافي عاوتاني دازت عامين واحده اخرى، نزهه غادي تزيد الولاده الثالثه، ولدات عاوتاني. رضا ما كانش قدا فرحان، رضا حيت ربي رزقه وليدات، شحال هو كيتسنى في دوك الوليدات، وشحال هو طالع هابط عند الاطباء، ما خلى ما دار غير باش يحس بداك الشيء ديال الابوه، يحس بداك الاحساس ديال الابوه، وربي يحققه ليه. ما علينا. حساب لك امين ونزهه عبسو؟ لا، بقاو هكاك، بقاو غاديين في عماهم سنين وهما كيخونوا سنين، وكان الضمير ديالهم مرتاح. واحد النهار فاش ربي صافي كيبغي يفضح، صافي رضا غادي يهز التليفون ديال مراتو، ماشي باش يقلبو، لا، كان كيتيق فيها بزاف لدرجه ان تليفونها عمرو هزو. هو شرا تليفون جديد ومشاو له النوامر كاملين، بغى يهز النماري ديال العائله ديالو. هنا غادي يقلب وغادي يلقى داكشي اللي ما عمرو تسنى يلقاه على مراتو. هما كانوا كيخونوا وكيوثقوا داكشي اللي كيديروا، ما اكتفاوش غير بداكشي بالتخبيه، لا، كانوا كيوثقوه. بيناتهم مساجات خايبين، بيناتهم هضره خايبه، فيديوهات اللي مصورين خايبين بزاف. هنا رضا غادي يحس واحد الاحساس خايب. مهم هو حط هذاك التليفون، المهم بعدا صيفط هذاك الشيء لتليفونو، حط داك التليفون وخرج. هي ما حسات بوالو، هو وما خلاها تحس بحتى شي حاجه. ربي عطاه واحد الثبات في شكل. الغد ليه عاود هز التليفون، صافي ديك الساعه قرر انه غادي يمشي، غادي يدير المسطره القانونيه اللي خصها تكون. مشى عند البوليس، عطاهم كل شيء. سلوى عرفات راجلها كيخونها، وعرفات صاحبتها غدراتها، راجلها وصاحبتها غدروها. ما نعاود لكمش حالتها حتى هي كيفاش كانت. حالتها كانت خايبه بزاف، ورضا ماشي غير كانت حالته خايبه، شي حاجه اكثر من خايبه. ما عرفش شنو يدير، دارت الدنيا بين عيد، دارت به الدنيا. المهم في المحاكمه سلوى سمحات لراجلها وخرج، ولكن نزهه ما سمحش لها راجلها، ما بغاش، ما قدرش. انا الحاجه اللي خلاتني ما عرفش الاحساس، تتقولوا لي حتى نتوما، فاش قالوا ليه الوليدات نديروا لهم لا دي ان،
ما بغاش، ما بغاش دوك الوليدات دار لهم لادين، قال لهم انا هادوك وليداتي، ما باغي نعرف حتى شي حاجه. اه، ما بغاش يعرف شي حاجه اللي غادي تضرو، قال لهم انا هادوك وليداتي. صافي الحاجه الوحيده اللي طلب انه يبدلوه من ديك المدينه. داكشي اللي كان، تبدل لمدينه اخرى، حتى واحد ما عارف المدينه اللي مشى ليها. سلوى حتى هي بدلات المدينه، هي والخائن ديال راجلها. واخا ما عرفتش انا علاش العيالات كيسمحوا في بحال هادشي، تتقولوا لي نتوما الراي ديالكم. مشاو لمدينه اخرى، ونزهه بقات ملاوحه، لحنين الله رحيم دوزات الحبس، الخيانه، الزوجيه والفساد. هذه هي النهايه ديال القصه. حتى تقولوا لي الراي ديالكم فيها، وقولوا لي زعما شنو اللي كيخلي الراجل يخون المراه ولا المراه تخون الراجل. واخا الخيانه راه ما عندها حتى شي مبرر. بغيت الراي ديالكم، وبغيت الراي ديالكم في هذا الشيء اللي دار رضا على ودية الوليدات. و خليو لي كومونتير، جيم الى عجبتكم القصه، وابوني. ونتمنى ان شاء الله نكون خفيفه على قلبكم. تهلاو ليا فراسكم. بسلامه.